بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نرحب بكم في فيديو جديد، إن شاء الله يلقاكم في أتم الصحة والسلامة يا رب. نقول لكم رمضانكم مبارك، تصوموه بالصحة والهنا. بلا ما نطول عليكم، نشوفوا الوصفة تاعنا تاع اليوم، هي غراتان بطاطا بزاف سهلة وبزاف بنينة، وتجي مشمخة ماهيش شايحة. نتمنى تجربوها وتنال إعجابكم. وبلا ما نطول عليكم نروح نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير، عندنا بطاطا حسب الحاجة أو كل واحد حسب أفراد العائلة تاعو. عندنا كمية من la viande hachée، أنا شريت قيس 50,000. عندي كمية من المعدنوس مقطع، عندي 3 بيضات، عندي بصلة مقطعة مع سنة توم، توابل عندي ملح وفلفل كحل. في مقلاة نقلي هذيك البصلة تاعنا حتى تدبال وتتكرمل، كما راكم تشوفوا. بعد ما تدبال وتتكرمل نزيد عليها هذيك السنة تاع التوم ونزيد نقلي. بعدها نضيف كمية هذيك تاعنا تاع la viande hachée، تقدروا تعوضوها بدجاج مرحي تاني، كل واحد وذوقه. نقلي مليح ونزيد هذيك اللحم تاعنا ونزيد نقليها تاني مليح مليح. بعد ما تقللنا هذيك la viande hachée تاعنا ونبقاو نحركو فيها باه ما ديرناش الكعابر باه تتفتت معانا كيما راكم تشوفوا. نزيد التوابل تاعنا اللي هي الملح والفلفل الكحل، وكل واحد التوابل اللي يحبها يحطها. بعد ما وجدت لي هذيك la viande hachée حطيتها في récipient، زدت عليها مغرف كبيرة معمره fromage fondu، زدت عليها المعدنوس وزدت عليها 2 بيضات، والبيض تاني حسب كل واحد حسب كمية la viande hachée تاعو. نخلط جميع المقادير تاعي مليح. بعدها نزيد نص كاس crème fraîche، اللي ما عندوش crème fraîche يقدر يعوضها بنص كاس حليب. ونخلط، نزيد نخلط مليح، نزيد ندخل المقادير تاعي مع بعضهم مليح ونخلط مليح هذيك المقادير تاعي. بالمقابل كنت قليت البطاطا تاعي، قصيتها دوائر وقليتها، وبعد ما قطرتها من الزيت حطيتها تقطر من الزيت. نجيب البلاطو تاعي تاع الفرن، كل واحد تاني حسب افراد العائلة تاعو، اللي يديرو صغير اللي يديرو كبير. انا عائلتي ماهيش كبيرة بزاف، درت بلاطو صغير. كما راكم تشوفوا نستف هذيك الدوائر تاعي تاع البطاطا في البلاطو كطبقه اولى. بعدها نضيف هذاك الخليط تاعي تاع ال viande hachée او الحشو تاع ال viande hachée كما راكم تشوفوا. ومن بعد نزيد نغطي هذا الخليط الحشو تاعي بطبقه اخرى من البطاطا المقليه. صدقوني يجيب غراتا بزاف بنين ومشمخ وماهوش ناشف، يوالم كطبق تاني لشهر رمضان المبارك ان شاء الله. وبعد ما نزيد طبقه الثانية تاعنا تاع البطاطا، نروحو نوجدو la sauce fromage تاعنا اللي نحطها من الفوق. عندي في كاسرونه نحط كاس غير ربع crème fraîche، نحط كاس غير ربع حليب، نحط شوية ملح. نحط شوية فلفل كحل ولا فلفل ابيض، نحط شوية توم مرحي بودره، ونحط مغرف كبيرة فرماج، ونحط مغرف صغيرة فرينه. نخلط جميع المقادير اللي عندي ونحطها على النار حتى تعقد، تبدا دير في هذوك الفقاعات، نحيها من النار، نصبها كما راكم تشوفوا فوق الطبقة الاخيرة تاعنا تاع البطاطا، ونزيد ندردر عليها فرماج. انا استعملت خليط بين فرماج تشيدر وفرماج موتزاريلا، وكل واحد واش عنده في الدار. نحط البلاطو تاعنا في الفرن حتى يتحمر لي من الفوق ويذوب لي هذاك الفرماج تاعنا. كما راكم تشوفوا. ويقدم. وهذه هي وصفتنا نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.